تريقت باقي الصبر وقلاص هم، وتوكلت يا رب عليك. الله. غبشن حسان الشوارع، مدري نثية فجر دم تشتريك. تذكرت تاجر عرفه، قال لي من تبيع روحك مر لي بلكت اشتريك. وتمت الصفقة، اشتراني وقام يبني شروطه، ما اريد وما اريد وما اريد، ايدك طويله. قلت له قصرها واجيك، وطيرتها من متن ورجعت بشره منذهل. ها وين ايديك؟ قلت له عد عينك، شلتها. قال لي شاشل لي بيك. الله. ومن هذاك اليوم التاجر نسى وسد القضيه، وانا منسي معلق على رفه وصبري، وحتى صارت رابيه. الله. ناس مخوره اجت تحكي علي، ناس بطرانه اجت تبكي علي، شلون غلطت سرعت قصيت يدي. هاي يدي صار تفتيش بسنة من السنين وعوضت عن الهوية. الله. والصفة وجراح زين من منطقتنا، عافية جراح العراق البيحميه. وباشر الجراح وتمدد شخص مو منا، وخد دم وجيب دم واصعد انزل، والوسيط الجامي يصبر عليه، اخذ دم وجيب دم وصعد من سوق الكآبة، 0، 10، 15، 90، 100. الله. طردوني من العشيرة، ومن فشلتي قمت اصيح انا ما احتاج دين، انتم شو عليكم بديه؟ تبرعت به لان ما اريد يوم اتوازى واتنازل هو عند الناس دي. الله.